أعلنت اللجنة المنظمة للدوري الممتاز لكرة الطائرة في حضرموت تأجيل البطولة بسبب أحداث الشغب التي شهدتها صالة الشهيد علي معبد في سيئون. وقال مصدر محلي أن أعمال شغب اندلعت أثناء سير مباراة اتحاد سيئون، والاتفاق بالحوطة أدى إلى وقوع إصابات في أوساط اللاعبين وإلحاق الضرر بالصالة. هذا وكانت البطولة قد افتتحت السبت في مباراة جمعت ناديي سيئون والقطن انتهت بفوز الأخير ب3 أشواط.